بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في فيديو اليوم إن شاء الله هنعرف كيف نحسب الزاوية الحلزونية في الترس الحلزوني. يلا بينا نشوف القانون. القانون بيقول جت الزاوية يساوي عدد السنان زائد 2 في المديول على القطر الخارجي. يلا بينا نطبق الكلام ده في المثال اللي قدامنا. وفي الختام أترككم في حفظ الله ورعايته، وأتمنى لكم مشاهدة ممتعة ومفيدة. لو استفدت من الفيديو ده يا ريت تعملوا لايك وشير وسبسكرايب عشان نصل لإقطاع أكبر ويستفيد